سلام الحباب، اجي توجدوا معايا واحد القصريه ديال كسيكسو. هنايا عندي يا اختي كسيكسو رقيق، هنا رديت البريمه، قليت الدجاج وحطيته من الفوق. ها الخضيره ناضيه، شفتوها كتشعل، خضرة جديدة تبارك الله. لا اختي هنا ما ديش عليه، هنا راه غير تفكرت واحد الصبينه بغيت نشارك معاك هاد liquide هذا، راه جاني مزيان فيه الريحة وكل شيء، قلت نشاركو معاك كيصبن زوين. ايوا هنا جيت للسمينه، السمينه بلديه دكاليه حره غره على يدين الحادقات الدكاليات الله يعزهم. انا غنبدا نعمر فيه في القريعه، جابتو ليا لوستي خديجة الله يسهل عليها، ولكن راه من عند واحد لاله ومولاتي. اللي بغى السمينه حره وقريب الخميس مفتوح يتواصل معايا نعطيه النمرة ديالها، ماشي اشهار في سبيل الله، ولكن عندها سمينه زوينة. هنا جيت الحباب الفوره الاولى درتها غادي نحلها. هنا راه عندي تقريبا شي كيلو ونص ديال السميد. ايوا اختكم نسات الفلفله حارة، ها انتم هنا راه غنسقي 3 تسقيات، نسيت الفلفله حارة الخوت ما درتها تقربت نسقي، وليت كنغطس فيها في الروا ولا هي بغات طيب. صافي هنا فورت وهنا غطيته باش يبقى سخون، والله يعطيني الصحة.